صباح الخير يا صباح الهنا على حبايبنا الحلوين اللي جوه مصر وبره مصر. بنعمل معاكم حبيبتي اللي طلبت مني بتاع العراق الروتين بتاع الحواه. هنعمل روتين الاول مع الحمام. علفة الحمام بتاعتنا اهي. بنحط دش على علف خشن للحمام بتاعنا، دش على علف خشن. الحمام بتاعنا معاكم اهو. هنوريكم برضه في الزغاليل اللي طالعه معانا. هنقول بسم الله. معانا حمام بص مطلع اهو، بس لسه صغيره. لما يكبر برضه كان وراكم ايه معاكم. مش عندنا مطلع ما شاء الله اهو. هم حبايبي بس لسه صغيرين، فرشلهم ونغير عليهم. لازم نغير الفرشه بتاعته على طول يا حبايبي، وبالذات في الصيف كمان. وعندنا جوز تاني مطلع اهو. ده لسه يكبر، ده بقى لسه صغير طالع ما شاء الله. فرشلنا اهو يا حبايبي عشان ما يبيض، ما عندناش حاجه بيضه الوقت. لما يبيض معانا حاجه برضو هنصورها مع بعض. وفرشين له الفرشه بتاعته اهي عشان بقى يطلع لنا برضه، بس احنا ما عندناش حاجه بيضه يا حبايبي. ما عندناش حاجه بيضه. الحمامه يا حبايبي راح تنام على ولادها اهي. تنام على ولادها اهي عشان بندفوهم احنا في الشتاء. في البوكس هنا كده برضه، واحده في البوكس اهي. بنعلف الحمام بتاعنا ده علف خشن لما يكون مطلع، علشان بيخلي الجوز بتاعه تقل وحلو. علف خشن مع دشه ذره دشينه على علف خشن. غد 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 غد. الحمام بقى جعان يا حبيبتي بنزل بس بعد ما بتعلفيه. واول تربيه الحمام بتحط له ميه بسكر. الزغلول طالع جديد علشان يفضل معاكوا ثابت في المكان، بتحط له ميه بسكر اول ما بيطلع عشان ياخد على الحته. بتغيروا له على طول عشان هو في الصيف بيعمل فاش، لازم نغيره، لازم يبقى تحته نضيف. احنا كنا مغيرين قبل ما نصور، هنبقى نغير معاكم برضه. كمان نيجي نغير المره الجايه نغيرها مع بعض ان شاء الله. ما تنسيش اللايك والاشتراك عشان يوصل لك كل جديد. بتاعته بنزرعها له عشان يعرف ياكل منها. الحمام ده جميل، تربيته جميل، انا بحب تربيته شكله بس، والحلال اللي فيه ما يكون باكل ولاده بس. الحمام نايمه على ولادها. احنا ما عندناش حاجه بيضه الايام دي، لما يكون عندنا حاجه برضه هنفرجكم عليها. ومحدش يمسك بيض الحمامه وهي بيضاء عشان تطلع. اللهم صل على النبي. حمامنا طلع على الجره فوق اهو بيطير، انا سايباه بيطير ده بيطير على الجره. تربيه الحمام حلوه عزه على فكره، وحلوه مش وحشه. احنا دافعين زغاليل برضو هنعملها مع بعض ان شاء الله يا حبايبي.
الميه بتاعتنا والحمام بتاعنا بيتغدى اهو. الميه لازم تكون نظيفه ونغيرها على طول، ونحط لهم فيها شويه سكر يا حبايبي، وعشان الحمام يبيض على طول نحط له فلفل اسمر. وحمامنا نص طير دلوقتي فوق في الجو، لان احنا سايبين وبطير مش حابساه ولا حاجه. الحمام ده بطير بقى نصه بره ونصه هو اللي موجود دلوقتي. واحده بواحده تنزل من فوق من على السطح من فوق وتطير. فعلوا الجرس والاشتراك عشان يوصلكم كل جديد. احنا عملنا الحمام معاكم دلوقتي، هنروح على البط بتاعنا يا حبايبي مع بعض برضه. يا حبايبي حمامنا علفناه معاكم اهو، عشان حبيبتي اللي عايزه تشوف الحمام بتاعنا واكله. انا بحط على خشن على دشه دي اللي هي الذره بتاعنا دشينه. هنروح مع بعض فين للبط بتاعنا. كنسين تحت ونضيفه حلو اهو. البط بقى بيحب الخضره، اهم حاجه تكون الكنسه تحت اخوانك حلو. ده البط البغال. ما عندناش بس الا فرخه واحده، اما نجيب فراخ نصورها مع بعض برضه، فرخه يتيم. الحيوان بيحب الخضره. وبسين اهوت يا حبايبي، دي البسه بتاعت الحيوان بتاعنا، حاطين رجيع ودش ورده وجزم للبط عشان يتقلوا يبقى حلو. واحنا في الشتاء الحيوانه بتاكل في الشتاء عن الصيف. تعالي امسك لي بط، تعالي عشان اوريها لك. راح بقى يا عم ما تجوش البره ده، البطه الحلوه البره ده. هنجري وراه بقى، مش عارف تمسك الاقي عنه. ما شاء الله، اللهم صل على النبي. ده البط البغال يا حبيبتي، معانا البط البغال اهو. هنسيبه على الارض عشان ياكل. تعالي طلعوا من البلكونه عشان يجروا ياكل. الميه بتاعتنا نضيفه اهي بتاعته، والعلف بتاعه. لما نيجي نقلب الخلطه بتاع البط هنصورها مع بعض برضه. كان في اصوات ولا حاجه علشان البط بتاعنا هيفت منه، احنا واقفين في وسطه بس. دي نوعيه بط البغال، هتصور معاكم برضه بط غالي اللي حاطه ده لوحده وده لوحده، علشان البط ده بياكل في البلدي. ورانكم البط البغال، هنبقى معاكم مع البط البلدي. والفرخه اللي حضرتنا كانت معانا 5 بس، 5 ماتوا، وهنجيب تاني فراخ ونربوا مع بعض برضه. احنا صورنا معاكم يا حبايبي البط البغال والحمام، هنصور معاكم البط البلدي. يلا صبرا من اخوه. ده البط البلدي معانا يا حبايبي. ده قلنا صورنا البط البغال معاكم، وده البط البلدي حطينا في حته لوحده وده لوحده. تحت منه نضيفه فرشين القش عشان البرد، احنا ايام البرد. والبث بتاعنا موجود له اهوت والميه. امسك لي على ذاك البط ده، خلي معاه سنه مرتاح ورا. دي ذكر بط، دي الذكوره.
وعندنا برضه فيها كرة ونوتيان، مش بتبقى كلها التربية كلها الكرة بس، الكرة ونوتيان معاكم اهو. متنسوش يا حبايبي تفعلوا الجرس والاشتراك عشان يوصلكوا كل جديد. عايزين القناه الصغيره تكبر والكبير يعلى برضك، ما قلناش حاجه، احنا نتبسط للناس برضك، احنا مسلمين نتبسط للناس برضك، ربنا يوسع الناس كلها واحنا بالجمله يا حبايبي. ما فيش حاجه بالساهل، تربيه الحيوان دي بتاكل برضك، بتكلف برضك تكلفه. على اول هو صغير لسه طالع من البيضه بناكله علف، بعد حبه بنعمل له خلطه رده وسيرس ودشه وكذب، ونقلبه في بعضه، وعيش ماشي برضه بنحط له رجيع برسيم. نجيب له برسيم اللي هو بيقول عليها الربه، برسيم ده بيسموه الربه برضه، احنا عندنا هنا في الارياف بيقولوا عليها برسيم. في بندر بقى بيقولوا عليه ايه الربه، اللي احنا بنقول عليه برسيم. هتعود خضره يا علي ما نحط البطاطين. ده لسه بط يا حبايبي شامورد، مش كبير عشان وشه محمرش لسه، ده بط شامورد لسه معانا ما كبرش لسه يا حبايبي. الخضره اللي بتخلي الحيوانه حلوه برضه. حطلهم اهي. علي بقى اللي بيساعدني معلش احسن في ظروف برضه كده، عندنا سكر برضه ببقى ادوق بالعجل يعني، فعلي معايا اللي بيساعدني على طول. ما تنسوش بقى تفعلوا الجرس والاشتراك عشان خاطر علي برضه شاب برضه وعايز مستقبل. البط ده يا حبايبي بيبقى فيه لوتيان وفيه كرة وفيه بط بلدي وفيه بط سكوب وفيه بط شهرمان، على جميع الانواع، مش نوع واحد بس. دي بيبقى بطه طالع عندنا بلدي من البط في البيت عندنا يا حبايبي. سيبوا علي ياكل براحته عادي، سيبوا براحته. يعني ديت اللي تايه اللي انا كنت ماسكاها من شويه الضغط، دي اللي تايه واللوتيان يا حبايبي، بس لسه مبدايه مش كبيره، مش عتق لسه هيكبر يستوي. هاتي علي معاها كرام كده، وما نيجي برضه نعمل لهم البسه بتاعتها هنعملها معاكم. ده بياكل يجي شهرين علف. بالراحه يا علي تكسر الجناح بالراحه يا حبيبتي. دي الشامور دي الدكر اهو، هات واحده انت يعني بقى كده. الدكر منه لسه شامور معانا اهو، الدكر شامور. دي النتايه شامورد وده الدكر، ولسه شامورد برضه بس بعرفه دي النتيان وده الدكر. الدكر بتبقى كفه رجله كبيره، انما النتيان بتبقى كفه رجلها صغيره. معانا اهو يا حبايبي. الصوره بقى وانا ماسكاها اهو يا حبايبي. بطلنا معاكم اهو عشان نختم معاكم الفيديو ونسمى نقول الرسول عليه الصلاه والسلام، عشان ايه يعمل لكم كل جديد. معانا الروتين بتاعنا بتاع البط اهو. ما تنسوش اللايك والاشتراك. وحبيبتي بتاعت العراق ديت عينيا الاثنين ليكي، كل ما تطلبوا مني اعمله معاكي يا حبيبتي. ونختم معاكم الفيديو ونقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والتور بتاعتنا يا حبايبي، ويا رب بقلب نسيبكم في صحه جيده ودايما نكون مع بعض ونفتكر بعض يا حبايبي. عايزين القناه الكبيره تكبر والصغيره تكبر برضو، واحنا ناس على قدنا برضك، لسه مبادئين جداد، لسه على قدنا برضك. انا معلش انا يمكن مقصره في الفيديوهات شويه او صوته متغير حبه، انا ارزاقيه. النهارده الايام دي في موسم وكده تخرج بطاطس وبتاع، وانا كنت مصور فيديو البطاطس ده. فان شاء الله ساعه ما نفضى هنعمل الروتين اللي انتوا عايزينه كله هتطلبوه هنعمل لكم ان شاء الله حبايبي بتوع مصر وبره مصر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس يا حبايبي، ونسيبكم مع الف خير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.